السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفيديو ديال اليوم غادي نشرح لكم طريقة تسجيل في موقع اي ماركتينغ وطريقة الحصول على 50 دولار مجانا كهدية من الموقع. هادشي هو اللي غادي نشوف في هذا الفيديو هذا. في نفس الوقت الشرح غادي يكون ان شاء الله غير بالهاتف باش كلشي يستافد. ديجا دويت لكم على هذا الموقع ووعدتكم بلي غادي نوريكم كيفاش غادي تسجلوا في الموقع وغادي تحصلوا على 50 دولار مجانا. يعني اول مرة غادي تسجل غادي تحصل على 50 دولار مجانا باش انك تستثمر فلوسك في هذا الموقع. هذا الموقع الاخوان ما كيحتاج منك لا مجهود لا خدمة لا حتى حاجة، من غير انك كتستثمر فلوسك وكتربح. الربح هو اللي كيدير كلشي. هادشي ان شاء الله غادي نشوفوه من بعد. وديجا عطيتكم فكره عامه على الموقع. يعني الاخوان اللي مازال ما تفرجوا في الفيديو غادي تلقاو لي نديرو في الديسكريبسيون، دخلوا تفرجوا فيه. الموقع ماشي نصاب، يعني الى يومنا هذا مازال ما سمناش بلي شي واحد راه نصب عليه. يعني الموقع صادق وتقدر انك تستثمر فيه فلوسك وتربح بزاف ديال الفلوس، بالاخص الاخوان اللي عندهم الفلوس، الناس اللي عندهم الفلوس وغادي انفيستيو. هادو راه السلام عليكم، انا ما ندويش عليكم، غادي تربحوا بزاف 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 ديال الفلوس. المهم غادي تتبعوا معنا الشرح ان شاء الله. غادي نحط لكم الرابط ديال الموقع في الديسكريبسيون، غادي تكليكيو عليه غادي يطلع لكم هذه الواجهه هذه. يعني اول مره غادي يطلع لكم هذه الواجهه هذه. وفي نفس الوقت الاخوان يعني باش ما ننساش غادي نشرح لكم طريقه الحصول على رابط الاحاله ديالكم باش نتوما تبارطاجيو رابط الاحاله مع الاصدقاء ديالكم مع العائله ديالكم باش تقدروا انكم تربحوا من رابط الاحاله. هادشي ان شاء الله غادي نشوفوا في الفيديو اللي غادي يجيو من بعد. ما بغيتش نخربقكم يعني مبتدئين، ما بغيتش نخربقكم اليوم، غير غادي نوريكم كيفاش غادي تحصلوا على 50 دولار مجانا والموقع كيدير خدمته. يعني من بعد انت ما كتحصل على 50 دولار الموقع هو اللي كيدير خدمته من بعد. انا غادي نتبع معكم ايطاب باغ ايطاب الاخوان. شنو غديروا هو انكم تدخلوا عندي الانستغرام ديالك، غادي نحط لكم في اول تعليق ضروري. علاش؟ باش غادي نبقى نبارطاجي معكم بزاف ديال البلانات عندي في ستوريات. يعني اي مشكل تحطوا فيه اي حاجه ونبارطاجي معكم الارباح ديالي من المواقع، نبارطاجي معكم كلشي باش وقت ما كان شي حاجه يعني نبارطاجوها مع بعضياتنا تما في الانستغرام كيف ما كنديروا في اليوتيوب. المهم هادشي اللي غديروا الاخوان. يعني غادي تدخلوا للديسكريبسيون غادي تلقاو الرابط، غادي تكليكيو عليه كتطلع لكم هاد الصفحه هادي على هاد الشكل هذا مزيان. من بعد كدير سين اب. ها هي هاد اللعيبه هادي الناس اللي ما قاريش دابا غادي، الناس اللي يعني ما غاديش يقدروا يفهموا اللونجلي، انا غادي نحول لكم اللغه العربيه ان شاء الله. المهم كتكليكيو على هاد البوطونه هادي اللي كتطلع لكم بالخضر. يعني الشرح غير بالهاتف الاخوان باش كلشي يستافد. كنكليكيو عليها من بعد كيطلعوا لينا هاد الاختيارات. كنختاروا هادي من الجنب اللي بالزرق اللي دايره بحال على شكل المخ، شتيها؟ ها هي هادي البنفسجي كنكليكيو عليها اللي كاينه على اليسار ديالي. من بعد غادي يطلع لنا الواجهه. هنا حنا مازالين جداد، يلاه غادي نسجلوا في الموقع. دونك شنو غنديروا هنا؟ غادي نديروا ريجيستر نيو مزيان. كتطلع لنا هذه الواجهه هذه. هنا اول حاجه كنديروا الاسم ديالنا. مثلا انا غادي ندير محمد. هنا غادي نديروا ايت ابراهيم. هنا غادي نديروا الجيميل ديالنا. الله يجازيكم بخير الاخوان، حاولوا انكم ديروا واحد الجيميل ديالكم اللي غادي تعقلوا عليه مزيان. لان الموقع راه غادي تخدموا فيه من بعد وغادي تستثمروا فيه وغادي تربحوا منه بزاف ديال الفلوس. حنا شنو غنديروا ان شاء الله باش ما نضيعوش فلوسنا؟ من بعد غادي نعطيكم بعض الاستراتيجيات اللي غادي تتبعوها باش ما يمشيوش لكم فلوسكم. يعني حتى في حالات ما الموقع يتسد ما تخاف حتى حاجه. يعني مشات لك الا مشات لك بعدا تمشي لك غير شويه. يعني انا غادي نقول لكم كيفاش غادي تستثمروا الارباح ديالكم، الارباح من الموقع. يعني غادي تبدا ب 50 دولار ومن بعد ان شاء الله غادي تستثمر الارباح ديالك باش انت ما تضيع حتى حاجه. حتى في حالات ما الا مشى ما تضيع حتى حاجه من جيبك. يعني هادشي كله غادي نشوفوه من بعد. من بعد كتجي كتكليكي على هاد المربع هادي، انا ماشي روبو. من بعد غادي ندخلوا ان شاء الله للموقع، نتمنى يكون كلشي صحيح. هنا قال لك الكود خطا. يعني الكود غادي ديروه من 6. شنو غادي يكون مكون من حروف وارقام، حروف كبيره وحروف صغيره وارقام. هنا غادي نمسحوا هذا الكود هذا، غادي نديروا واحد الكود اخر جديد. ركزوا معايا الاخوه الله يجازيكم بخير. يعني غادي ديروا حروف صغار وحروف كبار وارقام في نفس الوقت. هو غادي يدخل لنا الموقع على السلامه. غير شويه التركيز على الاخوان ان شاء الله كلشي غادي يتسجل في الموقع. وراه حطيت لكم كلشي في الديسكريبسيون، غنحط لكم كلشي في اول تعليق والانستغرام ديالي غنحط لكم في اول تعليق ان شاء الله. اول حاجه كتطلع لكم هذه الواجهه. هنا شنو كدير؟ هنا كدير الاسم ديالك في الموقع مزيان. مثلا انا غادي ندير محمد ولا محا، نديرو 1 2 3 او نديرو 12، نديرو محا نديرو 12 مزيان. كنشوفوا واش غادي يتقبل ولا لا ما تقبلش. غادي نعاودو يعني غادي دير الاسم حتى يتقبل. مثلا نديرو ابراهيم نديرو 1 2 3 ان شاء الله يتقبل. لا ما تقبلش. نديرو ايت ابراهيم
هاي ابراهيم ان شاء الله يتقبل. فوالا من بعد ما كيتقبل كتطلع لكم هذه الواجهه مباشره. كندخلوا للموقع ديالنا مزيان، كتطلع لنا واحد الواجهه اخرى هكا كاين، كتطلع لنا هذه الواجهه هذه على هذا الشكل هذا. شوف كتطلع لنا هذه الواجهه على هذا الشكل. من بعد شنو كنديروا؟ كنكليكيو على هاد ثلاثه ديال الخطوط هادو اللي كيكونوا فوق على اليسار ديالنا. ها نتوما هذا الكاشباك ديال ها هي الفوق، كنكليكيو عليها هكاك. من بعد كنطلعوا الاولى كنكليكيو عليها ها هي. دابا غادي يطلع لنا واحد الفيديو ضروري خصنا نتفرجوا فيه باش يمكن لنا ندخلوا. يعني فاش غنديرو هكا ما غاديش يدخل مزيان، حنا غادي نتفرجوا في الفيديو هذا دغيا غادي يدوز ان شاء الله باش نكملوا الشرح ديالنا. المهم الاخوان اللي بغيت نقول لكم هو انكم باش يعني تكملوا معنا الطريقه ديال الخدمه في هذا الموقع ضروري غادي تتابعوني في الانستغرام. راه فيديوهات غادي نبقى نشرح لكم ان شاء الله، غادي نكملوا معكم هذه السلسله هذه ان شاء الله. غادي نشرح لكم كلشي كيفاش غادي تستثمروا فلوسكم. غير الله يجازيكم بخير. كاين دابا واحد النوع اللي ما غاديش يتيق، يعني عقلو غادي يحبس او كيفاش انا غادي نستثمر فلوسي يعني في هذا الموقع وما نشد الفلوس بلا ما نخدم بلا حتى حاجه اي همولاي. عرفت دابا بزاف ديال الاخوان غادي يكذبوا الموضوع، انا عارف غادي يكذبوا الموضوع ولكن شغلوك هذا. وانا ما غاديش نبزز عليكم، انا مالي حتى حاجه، انا عادي كندير فيديوهات ديالي كنشرح لكم كنجيب لكم طرق. وديجا انا نتوما قلتوا لي شحال هادي في اللايف ودويت لكم على الموقع داك النهار، درت لكم دي فكره عامه تعرفوا على الموقع. دابا حاليا وريتكم كيفاش غادي تسجلوا في الموقع. اللي بغى يتسجل ويخدم على راسو مرحبا، اللي ما بغاش راه شغلوا هذاك صافي. يعني كاين اللي لا اله الا الله راه الدعوه مخلطه، يعني كاين اللي مسكين مريض نفسانيا، كاين اللي فيه الشك، كاين اللي الاخوه الله يجازيكم بخير خصكم عندكم ديك توعوا بانه راه كاين الربح من الانترنت. يعني الامل على الانترنت يعني باش كتبقى خدام باش انك تربح هذا الموقع راه ما كتخدم ما حتى حاجه. كيف ما قلت لكم في الديبار الفيديو راه ما كيحتاج منك لا مجهود لا حتى حاجه من غير انك كتحط فلوس كتستثمرهم. الروبو كيمشي كيدير. المهم هادشي شرحت لكم في الفيديو ديال النهار بلا ما نطول عليكم. وانتم ان شاء الله انا كيفاش غندير لكم يعني كيف ما قلت لكم حنا خدامين في الهواء، ما عرفناش واش الموقع من بعد غادي يسد كلشي ولا لا. يعني كما كيديروا بزاف ديال المواقع ديجا يعني ديجا داروا هكا، ولكن حنا يعني باش ما نتصيدوش ويمشيو لينا فلوسنا انا غادي ندير لكم بعض الاستراتيجيات اللي غادي تتبعوها ان شاء الله. يعني كما قلت لكم غير تبعوني في الانستغرام، وهنا يعني الفيديو راه باقي كيدوز باقي ما سالاش. غير تبعوني في الانستغرام وتبعوا الفيديوهات ان شاء الله غادي يجيو من ورا هذا ان شاء الله الرحمن الرحيم. غادي ندير لكم كيفاش غادي ديروا باش تربحوا الفلوس بزاف، واي حاجه درتها غادي تتبعوا نفس الشيء اللي درته حتى انا. يعني ما تخافوا حتى حاجه الاخوان، ونتمنوا الخير ان شاء الله. الله يوفق الجميع. يعني خصكم بعدا توعوا بهذا الشيء. يعني كاين اللي باقي كيكذب الموضوع حيت كتجي في الشكل بانه راه غادي تحط فلوسك وغادي تربح، كتجي في شكل ودبر راسك. يعني انت حر انت حر، الله يسهل للجميع. مزيان. من بعد غادي نديرو نيكست، غادي ندخلو هاكا. من بعد كطلع لنا هاد الواجهه هادي، هنا كنقول ليه باي مزيان. من بعد كنجيو كنكليكيو على الخانه الثانيه اللي فيها فيزا ماستر كارد. ها هي الخانه الثانيه، كنهبطوا على المثلث هذا كطلع لنا هاد الاولى هي جيفت سيرتيفيكيت. ها هي الاولى. يعني الا كنتي اول مره غادي تسجل في الموقع او لا سجلتي من الرابط اللي حطيت لك لتحت في الديسكريبسيون غادي يطلع لك هذه شتيها، كتكليكي عليها هاكاك. هنا كيعطيونا هاد اكس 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 جيفت كود. هاد الجيفت كود انا غادي نحطو لكم في الديسكريبسيون اولا في اول تعليق، غادي نحطو لك. غادي تمشي غادي تجيبو غادي دير لي كوبي وغادي تحطو هنا. يعني غادي تشدو اولا غادي تكتبو ولا غادي دير شوف كيدير. غادي تجي غادي تحطو هنا في هاد البلاصه هادي مزيان. يعني هو غادي تحطو هنا في هاد البلاصه هادي باش تحصلوا على 50 دولار. غادي نديرو هكا، غادي نحطوه. من بعد غادي نكليكيو مزيان. يعني فاش كيقبلوا ليك راه كيكليكيو هكا بانك حصلتي على 50 دولار كيف يعني هذه من الموقع هكا. دابا شنو غنديرو؟ هانتوما ركزوا معايا الاخوه الله يجزيكم بخير. دابا غادي نكليكيو على ثلاثه الشرطات اللي فوق هنا، كنلقاو 50 دولار ديالنا الفوق. ها هي نديرو اكتواليزي، عفوا غادي نعاودو نرجعو. ها هي شتيها كتلقى 50 دولار، كتلقى 50 دولار. من بعد كتهبط 50 دولار. المهم هادشي ان شاء الله الاخوان يعني باش ما نخربقكمش اليوم وريتكم كيفاش غادي تسجلوا في الموقع. من بعد 48 ساعه ديك 50 دولار كتبقى خدامه وكتجلب لك الارباح. يعني انت ما كدير حتى حاجه من غير انك كتبع هذا الفيديو. من بعد ما كتسالي هادشي صافي كتسنى تسجل غير المود باس ديالك والرقم البريد عفوا البريد الالكتروني تسجلتي به باش تعقل الا كنتي باغي تدخل مره اخرى. من بعد هادشي ان شاء الله غادي تدخلوا الانستغرام عندي، غادي نبدا نبارطاج معكم في ستوريات الا كنتو وحدكم في شي حاجه. وفي نفس الوقت الاخوان من بعد 48 ساعه راه كيبدا
الروبو كيخدم بوحدو وكيتربح الفلوس. صافي هادشي اللي كدير فقط، وخليك هنا باش ما تخربقوش. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. انا ما غاديش ندير لكم فيديو غدا من بعد، يعني راه كنبغي نحاول ننوع، ندير يعني باقي السلسله ديال المدونه ما كملتهاش عندي يوتيوب، يعني كندير فيديوهات على اليوتيوب وهذه، يعني كندير باش ما يبقاش الحال في الناس ديال اليوتيوب وما يبقاش الحال في الناس ديال المواقع وما يبقاش الحال في الناس ديال المدونه. داكشي كنحاول انني ننوع. المهم نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله الاخوان. ما تنساوش دوزو عندي انستغرام، هادشي اللي كنطلعوا بيا فريسكم. ما تنساوش ديروا لايك الفيديو، بارطاجيو لا فيديو، بارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم، مع اي واحد كتعرفوا من العائله ديالكم بغيتو حتى هو يبدا الربح.